هديرس وهديرس انت. لكن انا اسالك، شنو بينك وبين شلش؟ انا هديرس، هديرس انا. عوين انت ابو اصلي، خايب والله مللتني. اقول لك هلال، اظن سالفتهم مثل سالفة مجدي ما يحب مجدي، واظن ردة شلش ها كلها غيرة من هديرس. خاب يغط 5 سنوات ويريد والله شنو غيره من هديرس؟ ايه، جا انا احلى منه. بس موش احلى مني، انا احلى زلم السلف كلها. انت احلى زلم السلف كلها. هولك شو هو الاحلى مني؟ هذا احلى منك. خو انا ما حكيت. هذا بدير الغير مسلح احلى مني. ام داني. اي والله هم داك. انا ما اريد انجدك هسه، وين رحيت وين كنت وشنو صار وجرى عليك هاي المدة كلها، بس انا اريد اقول لك انت علي شكاف هذا المسيكين هديرس ووهق بيه طق وهو ما يعرفك. يا من هديرس موش حلو. خوش موش حلو، شنو سالفته؟ يا من هديرس هو هو. هو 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 هو. ليش هو هو؟ يا من هديرس موش خوش. ماشي، بس انا اريد اعرف هو ليش مو خوش وشنو اللي مضيج خلقك منه. يمه ما تركز شلبت، يقول لك ما مرتاح له. شنهي احنا شفيلين بيه؟ اي شفيلين بيه، زلمة واحتمى بيت من بيوت عاد شنقال، شلون بالله نطرده؟ ايه يا من الطرده. ما تقول لي عليش نطرده؟ ايش خويا؟ دقعد بعد اخوك اقعد، اعذرني شي تعصبت عليك، من حيث انت تعرفني انا صار سنين اتنطرك وقلبي يقول لي ترد، وهل رديت يا بعد اخوك؟ وشلون اعلي حس عليك وانت تعرف كل الزين، انا ما اقدر اطردن من حيث قلبي ما هو قاسي، ولو قلبي قاسي شي حتى انت ما خليتك تدش ببيتي، وانت تعرف كل الزين انا ايش كثر تحملت من وراك. اطرده يعني. اطرده، اطرده الخاطري. انا يقول لي هم ذاك. غير انت قلت على روحك. ولك انا اقولها على روحي بكيفي، اغم روحي بكيفي، لكن مو يغمني المهبول هذا. هو طير خشمك؟ لا ولك طير كل الاحترامات. شو يقولون الوادم عني؟ هلال العذيب يغم المهبول هذا. ام داني. اي والله ام داك. ونوبي عيدها مرة اخرى. وتعال اليوم العب لك فلك، ولك وخر بدير، ولك ابني موت موت اليوم. كم بس كم ما تستحون. اقول لك ها عمي، انت تعرف شلش؟ ها؟ لا. ها جا شلون تقول علي حلو؟ شلش موش حلو. هسه صار موش حلو. هو هم ما يحكي لي، اريدك تحكي لي انت شنو سالفتك انت وياه؟ يا سالفة شمالها؟ انت وشلش؟ ايش فيها عمي؟ احكي لي اياها. خلي هذا يحكيها. هذا؟ اي. ولك هو انا ما اعرفها، هذا القنيبره يعرفها. هديرس. ها عمي. لا والغسمتين، غسمتك انت وشلش، وياهن غسمة ثالثة مصخمة كل.